سلام تحت بس فيتشر مساكم زلخو حاوكم تخلوين ينبار نلما عند حزيه مصي زلخو مدب كاكم تبرس زراخمو جرمن دويتشلاند حدا ناي هاغراو غلغلوت حقي اوصيا الله مالتي نسو خا او ناي وتحضراوي اغلغلوت حق مالتي كاندي او صقيطا اوصيا تزلا كتات عينتي زخون زلو مالتي أزي بزح ميدياات سميعكم وقت كون تخليكم كم زي ناي مجشات خل كيلو كلا زبل أرسل سميعكم وقت كون تخليكم لوميك عندي حزية مس إذا الله جن نحد نكب 10 شو من تزأخلوا سبعة 10 شو من تعدمهم زأخلوا سبعة وقت إذا الله حقي مالتي أو نتاكن قبر على ناتهم عين بوقات سخنا وينتي ناي دوتشلاند زيجنا تقبلكم زلهم 10 شو من تزأخلكم نسيات انتاي زبحال زلو انتاي بريف دبداب خمساكم يو تدبداب انتاي زبل سلام انتاي كماتيو كومون انتالكم كتملسو كم تقولون كم سفقدكم كنريوينا مالتي قدما كن حدث نز channel زخونكم سبسكرايب بمغار كجمروا كلهم كان ذا فيديو تريو زلكم لايك شير كتبلوان لايك لكم كجمرونا كل سب كتباصح حبريتاون كل سب كباصحو مالتي لايك كتبلوا دقيمه يزهر مبار ناب تحزنا مسنا زلنا مرب كبلوكم ابز حدش حقي ناي وتادراوي اغلغلوت وين هاغراو اغلغلوت الى اوصيات زلا جيرمان نخل 10 شومان تزاخل اجمو زاخلها اب كل تشحن 26 ور حدا مالتي كاون دحر 10 شومان تزاخل زي مالت كاب كل تشحن شومان تندحر استولد سب من اسي قال يكون ودي الدبداب يموت ولا نغزو ورد تزمص امصي ولت بحج 10 شومان زاكل كا خمصي ابتا معلتو مس اخلت مالتي نخل سب دبداب يسددلو ابتي دبداب فورمولا اي تملو مالتي بسمكا خبي بنصيخا سما بوخا بيت امت قمتكا كبدتكا طناخا ناي سبورت عقمخا ناي تمرتي بقعتكا كله بحثتات الله مالتي نعو تملو ديليتكا ابو وتادراوي موياتات كتساتف زلكا ديليت كن منتاي يمثل ابينا مويا ابيناي بوتا بارايش خا كتساتف تدلي حيل بحر ريخا حيل اير ريخا حيل مدر ريخا ويس ديليتابل كانديو كله ملسنا كنصدر لهم علينا مالتي ازي ديليت زي بقول سب كنتاي خبر زلو زبل حتى قدم ملسنا نصدر لهم علينا ديليت كم زي بلنا ع انكروي سنجرنا فريمنا تي او زل سمنا اسمع بنا قال ملا قدم ولا لنا نتي ابينا مويات اللي حيل بحر حيل مدر زبل كن ديليت هبلين يلكا ملسكا كتصدلن ግን ግዴታ እዩ ማለት እዩ ተዘይ ሰሪድ ካሎም ማቅጻዕቲ አሎ ማለት እዩ ስለዚ ድለት ከም ዘይብልካ ተሰደሎም መጀመርታ እዚ ሰድዎ ዘሎ ደብዳቤታት ግድን ወታደራዊ አባል ኮን ካለኻ ማለት አይኮንን እንታይ ዳ እቲ ድለታትካ እቲ በቅዓትካ እቲ ታይነትካ መንነትካ ፍሊጦምኻ ይጸንሑ ምሽ አጽኒዖምኻ ይጸንሑ ሽዑ አገዳሲ ዝኾነሉ ግዜ كتاب زخون ناي بحق كتاب زخون لجزء خا من نابي كم وستون كم زخلو فليت أم يصنح معلتي حيل بحر يسقى مريض كات تصنيحك كاتأتا مزيوم ناب حيل بحر قد مزخم زلكا مزوعة هاي سدل كوي مزيوم مستقى مالتي كمون دلت بالكات تصنيحك أنت أخو قبرها هم زلهم حسيبهم يصنحوا كله كمون نمقباري زخون إنكايزي لم زقبرو زلو منالبات قل زخونن تقات أماسي انت دلوات كنا نسألنا حلنا زبل حقي ما تأتي محدش حقي مالتي نوالد كان تايز مسل انتلنا اوالد كمال او قدنا يكونن مليان كملسو قدنا يكونن مليان كملسا غن يخلاين اتي فورمولا مليان كسودو يخلاين تزايد لين فلش تيبلنا كمل سو مالتي اودات كن جدن مليس كارت صدل مالك قال اكلت زيغنات زلوم سبات كنتا يوم ابزي عين برغات تخونو منسيات ابزي مصيم زيغنات زوسرو خونو خلو ابز تولد خونو خلو
بزخنا ግን ክልተ ዜግነት ዘለዎም ሰበይ ከመዮም ዝብል ሕጊ ከዓ ኣብዛ ሃገር ተቐመጥ እንተለኻ ኣብ ጀርመን ተቐመጥ እንተለኻ ንጀርመን ኢኻ እቲ ቪያዲ ትገብረላ ኣብ ካልእ ሃገር ተቐመጥ እንተለኻ ኸ ነታ ካልእ ሃገር ማለት እዩ ስለዚ ንኣብነት ኤርትራዊ ትኾንካ ናብ ኤርትራ ከይድካ ኦልሬዲ ኤርትራ ናብቲ ውትድርና እትያ ትካልያ ወዲኦም ኣለዉ ጀርመን ካልኣይ ትዋሃን እዮም ንዓኻ ኣብ ጀርመን ተቐመጥ እንተለኻ ግን ጀርመን ተእትወካ ማለት እዩ ዝቐደመት ሃገራት ተእትወካ ኣብታ ዘለኻ ኣብታ ፀናሕካ ሸዓ ዝወሰደትካ ትወስደካ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዛ ጀርመን ካብ ዘለና ነዞም ጀርመን ክወስዱና እዩ እቲ ተኽእሎታት ዘሎ ማለት እዩ ካልእ እዚ ናይ መገሻ ዝበሃል ብንጹር ክንዛረበሉ ብዙሕ ገለ ብገለ ሰሚዕኹም እውን ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም መገሻ ከዓ ሓድሽ ሕግታታት እዩ ዘሎ ካብ ወዲ 17 ክሳብ 45 ዕድሜኡ ዝኾነ መንእሰይ ወዲ ብፍላይ ማለት እዩ ወዲ ተባዕታይ ልዕሊ 3 ወርሒ ብዘይፍቓድ ናይ ሚኒስትሪ ምክልኻል ናይ ጀርመን ክገይሽ ኣይፍቀዶን እዩ ካብ ወዲ 17 ክሳብ 45 ዘለዉ ማለት እዩ ደቂ ተባዕትዮ ስለዚ ልዕሊኡ ክንገይሽ ተኾይና እንታይ ኢና ክንገብር ዘለና ማለት እዩ ነቲ ሚኒስትሪ ምክልኻል ብደብዳቤ ብኢሜይል ብኣካል ከከብ ከባቢ ይፈላለዩ ከድና ክንሕብር ግዴታና እዩ ማለት እዩ እዚ ዝመስል ብዛዕባ እቲ ናይ ወተሃደራዊ ሕጊ ወፂኡ ዘሎ ናይ ጀርመን ኩልና እቲ ንዓና ዝምልከተና ሓበሬታ ወሲድና እቲ ክንገብሮ ዘለና ክንገብር ነዘኻኽር ማለት እዩ ሓደስ ነዚ ቻነል ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ብምግባር ነዛ ቻነል ክጅምርዋ ብምሉእ ኹን ከዓ ነዛ ቪድዮ ትሪእዋ ዘለኹም ላይክ ክትብዋን ሼር ክትብልዋን ደጊመ የዘኻኽር ኣብ ቀጻሊ ቪድዮታት ንኽሳብ ንረኸብ ሰሰናይ ንዓኹም